ايوه، السلام عليكم. ايوه حضرتك، انا قلت لك ابعت لي دبابيس، بعت لي اجنحه ليه؟ انا ما طلبتش اجنحه. طيب ماشي، بس انا قلت عايزه دبابيس. خلاص ماشي، حصل خير. حصل خير. هو من ناحيه حصل خير فهو حصل خير. يلا بينا، مش مشكله. هنعمل احلى اجنحه وهتشوفوها معايا، هتبقى خطيره. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن حال. وحشتوني جدا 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 جدا. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم جميعا يا حبايب قلبي. وطبعا انا عارفه ان انا متاخره في الفيديوهات ومش منتظمه، بس سامحوني والله غصب عني. بيبقى في ظروف، مثلا بيبقى مثلا، يعني انا كنت معزومه قريب عند حماتي اللي هي اخت جوزي يعني. وطبعا انا بحترم رايهم ان هم مرضوش يصوروا وكده، فطبعا ما ينفعش ان انا اصور غصب عن حد، فلازم انا اصور، والناس واللي جايين لازم يكونوا راضيين بالتصوير. يعني ما ينفعش ان انا اضغط على حد ان انا اصور معاه كده. فطبعا كان في عزومة قريب، بس والله لو كان ينفع ان انا اصور كنت صورتلكوا والله، وكان يوم جميل. طبعا هنا انا جايه لكم بوصفه جميله جدا وهتعجبكم جدا. طبعا الجواب باين من عنوانه. اللي انتوا شايفينه قدامكم اجنحه، كنت انا اصلا منضفاها كويس، وكنت نقعاها بملح ونقطه سكر صغيره ودقيق وليمون، وكنت مظبطها. فانا قلت ايه، انا كنت عايزه اعملها كريسبي مقليه، فانا قلت ايه، طب ما تيجي نعملها بخلطه الفراخ المشويه واعملها مشويه وهتبقى جامده عن المقليه. طبعا هنا الأجنحة كنت أنا طبعا نقعتها وظبطتها بالليمون زي ما أنا قلت لكم، والمحلول بتاعها، وكانت تمام. ومعانا طبعا بهارات ملح وفلفل وبهارات كاملة وكركم معلش كركم وكاري وجنزبيل وزعتر. جميع انواع البهارات انا حطاها، وكمون وشطة. وطبعا هنا البصل والطماطم وقرن فلفل حامي اخضر واحمر. وزي ما انتوا شايفين انا جايبه كل المقادير قدامكم، انا حطيت فيها كل ما يخطر على بالكم. وخل وصلصه وزيت ودبس رمان زي ما انتوا شايفين كده. وكان عندي جزرة برضو حطيت فيها جزرة، وكان عندي فلفل مكبب وحطيت توم. ما شاء الله، بصوا كانت تحفة وكان طعمها خطير. دي بقى لو كان مكانها فرخة، وكنت انت عملتها على بيات من ساعة السحور كده وعملتيها وسبتها لتاني يوم تشويها قبل الفطار، تبقى رهيبة. وكان عندي زبدية برضو حطيتها. هي الخلطة دي كلها يا جماعة بتاعت الفراخ المشوية. انا معتقدة بالخلطة دي وبعملها دايما، يعني ماهيش اول مرة ان انا اعملها، بس بصراحة اول مرة اعملها في الاجنحة وطلعت جميلة. وهنا حطيت كيس الصلصة. هنا نزلت بقى بالبصل والحاجة زي ما انا قلت لكم كلها، وهنضربها كلها في الخلاط. انتوا هتشوفوها الوقت اصلا شكلها يشهي وانت لسه ما عملتهاش اصلا. بس طبعا اللي لسه معايا حد هنا ما ينساش يصلي على النبي، صلوا على الحبيب قلبكم يطيب. هنا طبعا حطيت الدبس رمان زي ما انتوا شايفين. على فكره الدبس رمان جميل قوي في المشويات، بيبقى حلو قوي. وهنا حطيت الزيت. هنا طبعا لازم تزودي الزيت شويه والخل برضو وايه تاني. وحطيت دبس رمان علشان طعمها يبقى حلو وما تشمش زفارة او كده. بس انا كده كده نقعها بمحلول، ما ريحتهاش زفرة ولا اي حاجة والله، وكانت تحفة بصراحة. هنا طبعا نزلت بقى بالبهارات كلها، وعايزة تخلي الفرخة المشوية او الاجنحة اي حاجة عايزة تشويها، عايزة تخليها حلوة ويبقى طعمها حلو معاكي، زودي البهارات، كتري البهارات، وهي هتبقى معاكي خطيرة. انا عارفة ان انتوا هتقولوا يا امنية انت مكترة بهارات، بس هي ما بتبقاش حلوة والله يا جماعة الا بالبهارات. انا جربتها قبل كده وكنت مقللة بهارات، بس ما طلعتش حلوة زي ما انت بتكوني مكترة بهارات كده. بتدي طعم احلى كان فرخة او اجنحة، اللي يخطر على بالك. هنا طبعا خلاص خلصتها خلص اهي.
وهنضربها في الخلاط. فكنت نسيت ان انا احط اعصر ليمونه. هو انا المفروض كنت عملت نص كوبايه ليمون او ربع كوبايه في الحدود دي، بس دي لو هي فرخه. لو انت عامله الكميه، بس هي الكميه دي حلوه لو انت جايبه فرخه على فكره، لان الكميه برضو كبيره مش قليله. وقمت جايبه نص كوبايه ميه صغيره كده، وقمت حطاها في الخليط بتاعنا، عشان طبعا ما ينفعش ان انت تشغلي الخلاط عليهم من غير ما تحطيهم. هنا كنت انا نسيت احط الليمونه، بس انا هحطها قدامكم دلوقتي. هنا كنت انا ضربت ونسيت اصلا الليمونه، بس انا عصرت ليمونه واحده، لان انا كنت طبعا عاملاها بمحلول وكده، فهي كانت اصلا ريحتها حلوه، ما كانتش مستاهله يعني. ف مثلا ربع كوبايه ليمون عصير دي لو انت بقى هتعملي فرخه فرختين، تبقى معاكي كده، هتبقى حلوه جدا، مش هتبقى وحشه. النهارده طبعا عيد الام، كل سنه وانتم طيبين، وكل امهاتنا يا رب، كل امهات الدنيا كلها بخير. وطبعا الله يرحم الاموات ويعيدهم في الجنه ان شاء الله. وكل سنه وانت طيبه يا امي. انا بقولك من الفيديو اهوتين، انا مش هنساكي، وهجيب لك احلى هديه، اقسم بالله انت ما قيمتك هديه عندي. ربنا يا رب يخليكي ليا انت وبابا، انتوا عندي حاجه تانية. ربنا يا رب يديمكم نعمه في حياته طول العمر، وما يحرمنيش منكم ابدا. انا عارفه ان انت هتسمعي الفيديو، ويا رب تسمعي الجملتين اللي انا قلتهم دول. صدقيني انا مش هنساكي، حتى لو انا ما عرفتش ان انا اجيب لك الهديه النهارده، هجيبها لك في اي وقت تاني وانت عارفه. وكل سنة وانت طيبة يا ست الكل وست الناس. ربنا يا رب يخليكي ليا ويديمك نعمة في حياتي يا رب طول العمر. وطبعا امهاتنا يا جماعة مش محتاجة طبعا يوم عيد علشان نقول لهم كل سنة وانتوا طيبين. احنا امهاتنا بالنسبة لنا كل يوم عيد وربنا يا رب يدومهم نعمة في حياتنا. هم شايلين همنا طول العمر وما بيسيبوناش، حتى لو احنا متجوزين ومخلفين ما بيسيبوناش والله. يعني كتر الف خيرهم والله بجد. هنا طبعا كنت انا طبعا بشطف الاجنحة كويس، وقمت جايبه نازله بالاجنحه كلها كده في الصينيه. وبعد كده هننزل بالخليط عليهم، وهسيبهم اصلا في الخليط شويه، يعني انا مش هحطهم في الفرن على طول، انا هسيبهم في الخليط شويه كتار. هنا طبعا يا حبيبي كنت انا برص الاجنحه كده في الصينيه، وهننزل بقى عليهم بالتتبيله بتاعتنا القمر دي. التتبيله دي ريحتها كانت مفحفحه، ريحتها كانت لوحدها بجد كانت كفايه. انا كنت بعت جبت الاجنحه دي واللي انا جايبه منها يعني حطلي الكبد اللي انتوا شايفينها دي. فقلت انا هشيل الكبد، لا انا هعملهم معاها بقى. بس والله كانت تحفه، الكبده معاها كانت جميله قوي. هنا طبعا انا في الفيديو ما جتش وانا بقلب فيها قوي، يعني انا عملتها كده قدامكم. بس بقى لما انا قفلت الفيديو مسكتها بقى كل جناح كده مسكته عشان يشرب من التتبيله، خليته بصوا وكنت برضو فتحت الاجنحه، ما جتش في التصوير. يعني جت كده شرحتها بالسكينه كده ان هي التتبيله تخش في قلبها من جوه. فطبعا يا بنتي يا امنيه انت بتعملي تاني؟ بعمل كيس مكرونه للاولاد، علشان طبعا انا كنت شايله همهم جدا. احنا ممكن ناكل الاجنحه بالعيش ومعاها طحينه وكده، وهتبقى جميله وفي منتهى الجمال. انما الاولاد ما ذنبهمش حاجه ان هم ياكلوا عيش. فانا قلت انا كان قدامي اصلا حاجات بسيطه على الاذان، يعني كان اذان المغرب قرب خالص. فانا قلت انا عندي كيس مكرونه والله لما طلعوه عامله لهم على السريع السريع السريع. وما كانش عندي طماطم اقسم بالله، كان عندي كيسان صلصه. بعت مكه جابتهم، جبت كيسان صلصه وقمت حاطه هنا فصين توم كده مبشورين مع نقطه زيت. وقمت منزله بقى كيسان الصلصه، وهزود عليهم شويه ميه وهسيبهم يقلبوا في بعض، وانزل بالملح والفلفل والبهارات واسيبهم مع بعض. واقوم بعد كده بقى هقوم حاطه المكرونه. هنا كانت احمرت اهي، وقمت عاملاها برضو سريع سريع سريع، ما طولتش فيها بصراحة. هي المكرونة ما كانتش حمرا الحمار اللي بالكوا فيه، كانت عايزة كمان، بس انا ما كانش معايا وقت اصلا. ولما جيت ابعت مكة تنزل تاني لقيت الست قفلت.
فانا قلت ايه اقضي باللي موجود وخلاص. فهنا طبعا هنا نزلت بالماء زي ما انا قلت لكم. هنا طبعا يا حبايبي هسيبهم بقى يعني تقعد تقلب كده شويه، وبعد كده هنزل بالمكرونه. انا قلت حاجه اعملها لهم بسيطه كده برضو عشان الاولاد طبعا ما بيعرفوش ياكلوا عيش. فانا قلت اعمل لهم. هنا المكرونه طبعا كانت اتسلقت، هطلعها في المصفى. وبحب ان انا اغسل المكرونه، يعني بحب اديلها شطفه كده بعد ما تتسلق. ما بعرفش ان انا مثلا، في ناس تقولك اعملها كده في المصفى تتصفى وما تغسليهاش، بس انا ما بحبش كده بصراحه. بحب النشويات اللي عليها انزلها خالص وبقوم عاملاها كده. بس ما اعرفش بقى في ناس بتعمل زي كده ولا لا. لو في حد بيعمل زي كده اكتبولي في الكومنتات. وانا عارفه. بصوا يا جماعه انتوا مقصرين في حقي جدا، وعايزه منكم لايكات حلوه وكومنتات حلوه، وتشيروا الفيديو علشان نوصل لاكبر عدد. انا مش هكبر الا بيكم يا حبايب قلبي وانتوا عارفين. فياريت ما تبخلوش على اختكم ان انتوا تدعموني. وكل سنه وانتوا طيبين، ورمضان كريم عليكم يا حبايب قلبي. طبعا احنا رمضان السنه دي بصراحه خلص في ثانيه، مطولش. يعني احنا لسه لنا 10 ايام في رمضان. والله الواحده مش مصدقه ان احنا خلاص رمضان هيخلص والعيد هيجي وهيخلص. يعني كل حاجه بتيجي ورا بعضها كده، مفيش فرصه. كل سنه وانتم طيبين. هنا طبعا حطيت الملح وحطيت الفلفل، وهحط شويه بهارات زي ما انتوا شايفين كده. وهسيب بقى الصلصه تتقلب شويه، وبعد كده يعني تقلب شويه، وبعد كده هقوم نازله بقى بالمكرونه لما احس ان هي سمكه هتقل شويه. وبعد كده اقوم نازله بالمكرونه ومقلباها في بعض وسايباها بقى وموطيه عليها لما تاخد قلبه كده واقوم شايلاها بقى. هنا طبعا يا حبايب قلب الفرن بتاعي بايظ زي ما انا كنت قايله لكم، والله لسه ما عملته. باب النجار مخلع. فطبعا ما فيش قدام الا الميكروويف، فانا قمت بقى مدخلاه الميكروويف عشان ما كانش معايا وقت، فدخلت على الميكروويف. وهنا طبعا التسبيكه كانت اتعملت معانا خالص. هي شايفين شكلها عامل ازاي. هي بتبقى كده. هتقومي بقى انت نازله بالمكرونه عليها، وهتقومي مقلباها بقى. هي كده. وتقومي انت بقى مقلباها، وهتقوم موطيه عليها شويه، وهتسيبها بقى الصلصه هتاخد وهتدي منها ولونها هيتغير. انا كنت عاملاها بتوم بس بصراحه ما عملتهاش ببصل. البصل الابيض حلو وكل حاجه، بس بصراحه مش حابه في المكرونه يعني. بقوم عامله بفص توم كده وخلاص. ولو انت حابه ان انت تحطي بصل وتوم الاتنين مع بعض بتحطوهم عادي، يعني مش شرط. بس انا قلت اعمل للاولاد حاجه سريعه كده ما تاخدش في ايدي وقت، وفي ساعتها مطولش. وما شاء الله كانت جميله والله العظيم. الاجنحه كانت تحفه، والمكرونه كانت تحفه بألف هنا، كانت عجبهم. والحمد لله على النعمه اللي احنا فيها، وربنا يديمها علينا نعمه يا رب، اللهم امين. هنا طبعا خلصت انا قلبتها خالص اهو. هسيبها بقى واوطي عليها واغطيها واسيبها بقى تتعمل براحتها، وهوريكم الشكل النهائي هيعجبكم جدا. والاجنحه طبعا سبتها برضو لما استوت خالص، ما شلتها. شوفوا شكلها بقى عامل ازاي. سبتها لحد ما التتبيله نشفت منها خالص. ايه بقى رايكم في الجمال والحلاوه والشياكه والاناقه دي؟ اقسم بالله طعمها كان خطير بجد، زي الفراخ المشويه بالظبط. ايه رايكم بقى في الجمال ده؟ لو الفطار بتاعي عجبكم وسهل وبسيط، ما تنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ويا رب اكون عند حسن ظنكم، ويا رب فيديوهاتي تكون بتعجبكم وبتفيدكم باي حاجه يا حبايب قلبي. ايه رايكم؟ هنا بقى معانا الاجنحه وليمون حادق والمكرونه والعصير وعصير برتقال والتمر اللي احنا بنفطر بيه. ايه رايكم بقى في الفطار الجميل ده؟ والله هو فطار بسيط بس حلو ومش وحش. كفايه بس شكل الاكل والله يفتح النفس. ايه رايكم بقى في الحلاوه والجمال ده؟ لو بجد الاجنحه عجبتكم ما تنسوش تقولوا لي رايكم في الكومنتات وتحطوا اللايك. باي.